السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حضرت thon ب la sauce، وصفة بزاف بنينة في وقفة تحضريها. قدمتها بشوية نتاع كروفات. شوفوا la sauce تجي حمرا وعاقدة كما يحب الخاطر، تذوب في الفم، غني بالفيتامينات، مفيد للصحة. شوفوا طريقة التحضير. للصلصة نحضر في مقلاة، ندير شوية زيت حوالي 3 مغارف كبار وربع فصوص ثوم râpé، نقليهم ونزيد 2 حبات طماطم كبار râpé مع نص مغرف كبيرة تاع طماطم مصبرة، وندير شوية نتاع ملح، شوية زعترة، شوية نتاع كمون، فلفلة حمراء حارة وحلوة، ونضيف فنجان نتاع ماء ونخلط بلا ما ننسى اوراق نتاع رند، ونخليها تعقد. نملح الطونه بشوية نتاع ملح، ونحكم مقلاة نضيف شوية نتاع زيت على نار قوية، نرمد الطون في الفرينة ونقليه ونقلبه حتى يحمر، ومن بعد نقطره ونديره مباشرة في la sauce ونخليه يتشرب كاع هذيك la sauce، يجي طري ومعسل. شوفوا كيفاش يجي. ومن بعد انا حكمت شوية تاع كروفات قليتها في شوية تاع زيت. هذه الوصفة قد ما تاكليها ما تشبعش منها، انا من عشاق الحوت. زينيها بشوية تاع معدنوس. نتمنى تعجبكم وتجربوها وتحطوا رايكم في التعليقات، ونشوفكم في وصفه اخرى من وصفاتي. سلام.